عاود زيد، زيد وحده، زيد وحده، زيد زوج، زيد ثلاثه، اربعه، خمسه، رقدح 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 رقدح. على بها واحد ما جا خطبك فيا بنتي، على بها واحد ما طبطب الباب جاي يخطبك يا بنتي، انا عرفت علاه. والله يا يما غير قلت ضاق خاطري، قلت ندير شويه موسيقى نحي على قلبي. ما قلتي عندي شغل، ما قلتي نسيق، ما قلتي نغسل. هاو ما عندي ما يندار ماما، انت كش ما خليتي. الله يبارك كي من الصباح وانت تنقي وتطيبي وتسيقي وتمسحي وجهك صح. وقلتيها نهار كامل وانا وحدي نباطاي وحدي في هذا الدار، الكوزينه، شغل، طياب، وانت هنا تقصري. لازم تعايريني يا ماما، راك شغل نحسك راكي مانعه الفرحه تدخل عندنا للدار. ونزيد لك ما تزهاي ما تشطحي، كي تروحي لدار راجلك زهاي، باش كي نروح لدار راجلي يقول لي روح زهاي في دار مالك، نزهى هنا ولهيه.